بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو رقم 1 من مجموعة من الفيديوهات الخاصة بالتكوين في طريقة استخدام السيستم الجديد هذا اللي مش نخدمو عليه pour la gestion des points de vente واللي هو بازي sur l'ERP open source Odoo في الفيرسيون 11 نتاعو لا فيرسيون كوميونيتي، بالطبيعة مع بعض التغييرات اللي تلاحظوها بالنسبة خاصة للعباد اللي هي استعملت ولا عندها فكرة على الفيرسيون كوميونيتي. هذا الفيديو مش يكون ان شاء الله مقدمه بصفه عامه، يعني اون بريزونطاسيون جينيرال كونسيرنون لو سيستيم باش تاخذوا بيه فكره على السيستيم، ومن بعد ان شاء الله مش تكون جميع لي فونكسيون اللي مش نستعملوها مش تحققوها مش تكون نخصصوا لها دي فيديو سيباري. دونك نطلقوا على بركه الله. بعد الكونيكسيون تاعك، يعني عندك اللوجين والمود باس نتاعك، عملت الكونيكسيون، نلقاو روحنا قدام الاكرون هذا. هو ذا خاص بالموديل نتاع لي ميساج اللي هو معناتها المساج ستو موديل هذا موجود في اودو، وخاص بالكونيكسيون الكوميونيكاسيون ما بين المستخدمين نتاع اودو. دونك انا هنا تو باش نفيشي شنو هما لي موديل نتاعي اللي عندي انستالي في الباز هذيا. دونك هنا جو في فوار هنا لا ليست دي موديل كي سون انستالي. دونك هنا دي موديل بالاسم نتاعهم واضح ديجا: ان فونت، بوين دو فونت، اشا، انفونتير، فاكتوراسيون. يعني كيما عندكم فكره انتم على اودو سي ان سيستيم موديلار، يعني اشاك فوا جو بو extendre الفونكسيوناليتي تاع السيستيم تاعي. يسوفي دانستالي اون اوتر ابليكاسيون. يعني هنا باغ اكزومبل نجور نحب نزيد دي زابليكاسيون اخرين، نجم نلقى هنا لا ليست دي زابليكاسيون اي جو بو انستالي لابليكاسيون اللي حاجتي بها نيمبورت. باغ اكزومبل انا باش نزيد الاي كوميرس، دونك هنا باش نلقى هنا une application تخص الكوميرس e-commerce. je l'installe تولي الباز نتاعي فيها une fonctionnalité de e-commerce. دونك كذايا parmi les points اللي حكينا عليهم قبل اللي هما معناتها حاجة performante ياسر au niveau de Odoo. كيف بالنسبة للموديل اللي نشوف فيهم هذوما قدامنا هنا، ce sont des modules اللي هما accessibles بالنسبه للutilisateur اللي عملت بيه الكونيكسيون، ولكن لو جور vous aurez plusieurs utilisateurs باش يكون كل utilisateur عنده l'accès على دي موديل معينين اللي هو عنده الحق فيهم، واللي هو le manager نتاع السيستم هنا l'administrateur c'est lui qui va affecter les différents accès pour chaque utilisateur باش يولي عنده الحق يشوف par exemple le point de vente ما يشوفش l'inventaire، ولا يشوف l'achat ما يشوفش l'inventaire، ولا يشوف facturation ainsi de suite. كيف هنا ثم ان موديل نتاع كونفيغوراسيون اللي هو الموديل هذا بتاتر نسحقوه باش نعملوا كلكو بارامتراج على السوسيتي نتاعنا. دونك هنا مثلا باش ندخل على utilisateur et société et je vais voir la page de configuration تاع société. Donc هنا j'ai le nom de ma boutique ici, donc هنا je peux la modifier. donc نكليكي على modifier. عندي اسم البوتيك هنا نجم نحط اي اسم هنا selon الكوميرس نتاعي، وعندي plusieurs paramètres les données de la société ولا du boutique ولا de la société de commerce هنا اللي قاعد نخدم عليها. دونك هنا باش نحطهم هنا. كيف هنا ثم بتيتر دو بوين نحب نحكي عليهم هكا شويه. كيما تعرفوا السيستم هنا il permet par exemple l'envoi des emails pour l'utilisateur اللي هو اللي باش يعمل suivi ولا العرف اللي هو peut-être le gérant de la société ولا le propriétaire. دونك هو باش يكون عنده un mail نتاعو. Donc هنا عندك mail de notification pause هذا هنا il va mettre le mail نتاعو comme ça هو يجي عليه معناتها c'est le mail sur lequel il va recevoir les emails lors de l'ouverture de la caisse et de la clôture de la caisse. donc الرابور chaque jour وقت البوان دو فونت يعمل كلوتير دو كاس نتاعو يجي un mail للسيد هذا للميل هذاك pour recevoir le résumé نتاع الفونت نتاعو يعني الرابور. دونك هذه ان بوين. كيف باغ اكزومبل ثم ان دوزيام بوين هنا اللي هو احنا نحبوا شنو هما لي تيكي. ساعات تبدا الاسم البوتيك والاسم اللي نحبوا نخرجوه في التيكي كودا بار يبدا سي ديفيرون. دونك هنا جي لا بوسيبيليتي دو شونجي اي اسم هنا. جو في ميتر لو نون اللي باش نافيشيه في التيكي دو كودا بار لابيل. كيف هنا جو بو شوازير التاي نتاعها. دونك عندنا بليزيور فورما اون بو modifier les formats d'impression de code à barre. كيف un autre point هنا si j'ai plusieurs points de vente في السيستم هذا اللي جاري بيه je vais gérer plusieurs points de vente.
je peux avoir des tickets code à barre différents par rapport les différents points de vente. Donc وقت أنا نحط له nom ou le point de vente نتاعي le titre تاع code à barre il sera fixé في البارامتراج نتاع le point de vente. دونك هذايا سي لو بوين اللي حابين نراوهم هنا. دونك هكا نكون وصلنا لختام هذا الفيديو هذايا، نتمنى نكون وافدناكم، وحتى نلقاوكم في فيديو اخر ان شاء الله. نقول لكم في امان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.